ومعالجة أمراض القلوب الفتاكة، لأن أخطر ما نواجه أمراض القلوب: الرياء، السمعة، الحسد، البطر، غمط الحق، احتقار الضعاف. هذه أمراض القلوب فتاكة، ومن أضرها وأشرعها الحسد. لا يوجد ذنب مثل الحسد، أعوذ بالله، لأن صاحبه كأنه مظلوم وهو ظالم ويعترض على الله. الله يمكن يغني كل سكان الأرض، فلما أنت تحزن أن الله تعالى أكرم خلقه؟ بعض الناس يظن هذا يضايقه. لا، في أحد يضايق أحد، كل واحد يغنيها الله، ولا في واحد يأخذ رزق الإنسان ولا ما عنده ولا وظيفته ولا جاهه. فأنت إذا حسدت أخاك تعترض على الله، وهذا ذنب عظيم وذميم. وفيه وأول من فعل ذلك إبليس، وهو الذي قاس القياس الفاسد. رؤية الفضل على الغير هذه مشكلة. الله يقول: فلا تزكوا، هو أعلم بمن اتقى. الإنسان بدايته ما لا ونهايته ما لا، وهو بين ذلك ما لا يحمل، فبأي شيء تتكبر؟